الاهلي والاتحاد وفيوتشر والزمالك. الاهلي بيفوز على الاتحاد السكندري 2-0. لو انت شفت الماتش فانت هتفهم الكلام اللي هقوله لك، ولو انت ما شفتش الماتش فخليني اقول لك ان الماتش كان ملخصه كله في اول ربع ساعه. ضربه جزاء بتيجي للنادي الاهلي عن طريق حسين الشحات، ولو انت بتقول ان دي مش ضربه جزاء فانت اكيد عندك مشكله ما. علي معلول بيخش يشوط ضربه الجزاء وبيجي الهدف الاول بعدها بشويه، وتقريبا في الدقيقه 11 او في الدقيقه 12 اوت بيتلعب لبيرسي تاو، بيرسي تاو يلعبها لفخري، وفخري بيدي التو تاني لبيرسي تاو، وبيرسي تاو بيروح بيلعبها الكهرباء، وبيجي الهدف الثاني في الدقيقه تقريبا 12. ومن هنا تقدر تقول ان المباراه انتهت. برغم ان الماتش كان حلو والماتش كان فيه كام لقطه كويسين، لكن من بعد الهدفين بتوع النادي الاهلي لعيبه الاهلي حصل عندهم تراخي بشكل كبير جدا، ادى ان لعيبه الاتحاد تفوق وتبتدي تروح بهجمات على النادي الاهلي. لكن لو بصيت على الهجمات دي هتلاقي ان ما فيهاش خطوره، والنادي الاهلي بيقدر ان هو يخرج من المباراه بكلين شيت. الجانب الثاني الزمالك وفيوتشر. فيوتشر بينزل من بدايه المباراه وهو راكب المباراه، وفي اول الماتش فيوتشر بيقدر ان هو يسجل الهدف الاول، وبعديها بشويه بيسجل الهدف الثاني. وكعادتنا كاي فريق مصري او اي مدرب مصري، انا سجلت هدفين بجد والله، احلف كده. طيب خلاص يا باشا، انا مش عايز حاجه تاني من الماتش، ارجع دافع. والزمالك بيفوق وبيرجع تاني بيركب الجيم. واكتر واحد ساعد الزمالك على ان هو يفوق، مش هقول لك لا سوريو ولا التبديلات اللي عملها، لا بالعكس، اكتر واحد ساعد الزمالك هو علي ماهر. واكتر تاني واحد ساعد الزمالك بالضحك اللي هو قدمه هو جنش. تقريبا هو كان نازل في الماتش ده يقدم نمره، او كان نازل عشان يضحك الناس. انت متفهمش هو كان نازل يعمل ايه، عشان زيزو يقدر يستغل الضحك اللي جنش بيقدمه ويسجل الهدف الاول ويعمل اسيست الهدف الثاني. ومش بس كده، الهدف الثالث ومن ضربه ثابته جنش يقرر ان هو يسيب الجول فاضي، وبذكاء من زيزو فبيقدر يستغل عبط جنش وبيسجل الهدف الثالث عشان الزمالك يعمل رومونتادا بطلها احمد سيد زيزو وعبط جنش. وحاليا وانت بتشوف الفيديو ده الزمالك والاهلي ابتدوا يستعدوا لمباراه القمه.